ليلى الحمد لله ناجحة بامتياز. الجمهور الحمد لله جا كثير في ساحة الامل، وراه انتم شفتوا في المسرح الهواء الطلق كان مليان على الاخر. كان عندنا شوية ديال الصعوبات باش ندخليو كاع الناس يدخلوا، ولكن الحمد لله كلهم زاحموا شي شوية ولكن دخلوا. راه شفتوا نبيلة معان بومبينو، شفتي هنايا هوبا سبيريت، سي بيمول، احواش تيكزاري. الحمد لله كانت زعما ليلة الحمد لله مطمئنه، وهذه بداية حسنه. كنتسناو الحمد لله جمهور غفير في ال3 ايام القادمه. مهرجان تيميتار كما كتعرفوا دائما، هذه السنة 13، هو الانفتاح الانفتاح الانفتاح. ملي كتكون عندك واحد الفكرة بان تشد الثقافة الامازيغية وكانت حله على وتنفتح على كل البلدان العالم وكل ثقافات العالم، اشكو غادي كاع مهم دار نكوني ايمازيغن. كيبان بان حنايا واقفين على هاد الثقافه، لان الثقافة خصها ماشي بستان نقدروا نبنيو السور عليه ونخليوه لراسنا. هو خصو يكون واحد المكان اللي يدخلوا ليه ويحجوا ليه كاع الناس. وإلا شفتوا التاريخ ديال العالم، الثقافات اللي سدوا على راسهم راه بقاو انقرضوا. voilà، هادشي اللي عندي ما نقول.